كان يا مكان في واحد الزمان وفي مكان بعيد على العيان، كانت واحد القرية مرشله جبال وديان. كانوا ناس القرية موفر لهم كل حاجة تشوفها العين وتعشقها، ما خصهم حتى خير، عايشين من خير بلادهم ومرتاحين. حتى لواحد النهار ضرب زلزال كبير خلى هاد القرية تنعزل على العالم، ما يقد يدخل ليها ولا يخرج منها شي حد. وفي يوم من الايام هاد القرية ضربها مرض خلى صبيانها كاملين كيتزادوا عميان، وولات سميتها بلاد العميان. ومع الايام غير كيكبروا الصبيان كيديهم الناس الكبار ديال الدوار وكيعلموهم الطريق وكل حاجة كتخصهم باش يعيشوا، وما بقاوش محتاجين يشوفوا. وبقاو هكا كيموتوا الناس الكبار وجيل كيوري لجيل هذا الشيء، ومشاو على هذا الحال حتى دازت 500 عام. ناس هاد القبيلة نساو.